زبالة قصيرة ذبانه حشرة. هذا مو اصعد، هذا طيطراق انقرص من الشيعة. تاج راسك الشيعة وراس مخلفك وراس السعودية. اقولا كل ما اذكر شيء على السعودي يتمضحك. قلت شو اسمه والله ايش قلت؟ قلت له ادعي لي ببيت الله على نيتي، يتمضحك. قلت له، قال انت من وين؟ قلت له انا عراقية او علويه وشيعيه، اتمضحك. يعني شلون منتقص من هالاسم. منتقص كلش، منتقين. هو احنا كل احنا مسلمين وكل احنا واحد، لكن هذا السعودي الراد له طراق معدل ما يستحي، حاط الشوارب للهيل كلنا اجوا حط شوارب والنسوان ما يستحي. هاي تجي وصعدها، عابت لك وعابت لطاق تليفون. قال الرجال هسه من قال من الانبار ايش قلت له؟ قلت له حياك الله على الراس، كفو اهلا وسهلا. ترى هذا ابن الجاويد اللي يفتهم طلع ما بي خير، ما يفتهم.